السلام عليكم، من أكاديمية سلام الحجامي سوينا لكم عروض، كذلك خطوط نقل بالفترات الصباحية والمسائية. خلينا نشوف اليوم فقرات الأكاديمية. عندنا فقرة اللي هي الوقوف بالماء، خلينا نشوف، يلا ويانا. زين شباب، أريد تمرين وقوف. احنا نعرف اللي يعرف يسبح بس ما يوقف بالماء يعني ما يسبح. okay، جاهزين؟ قفز، بعد وقوف دقيقتين. اريد وقوف دقيقتين، راسك لفوق، ايدك لجوا، استرخي، وقوف. دورة تعليم السباحة لابطالنا والوقوف بالماء، عاشت ايديكم. وهاي الدورة الثانية، جاي نعبرهم بالعميق واحد واحد، واكثرهم صغار يعني ومتعلمين واللي بعده. يلا، عاشت ايديكم، ما شاء الله، طلاب كلها تعرف تسبح ووقوف ممتاز بالعميق. عاشت ايديكم اولادي. تبزيوني.